السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صلاتنا وصالح أعمالنا. أحباب الكرام، روى البخاري في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تعوذوا بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. النبي صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، وهو صلوات ربي وسلامه عليه لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهذا الدعاء ويأمر به أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، لأن هذا الحديث الشريف أيها الأحبة قد جمع الاستعاذة من أمهات الشر. وهذا الحديث أيها الأحبة قد جمع الاستعاذة من جميع شرور الدين والدنيا والآخرة. فأول هذه الأمور التي استعاذ منها النبي صلى الله عليه وسلم الاستعاذة بالله من جهد البلاء. وجهد البلاء هي شدة البلاء ومشقته الذي لا طاقة للعبد به ولا قدرة له على تحمله. ويدخل أيها الأحبة في جهد البلاء الابتلاءات الجسدية كالأمراض، ويدخل كذلك في جهد البلاء الابتلاءات المعنوية كالهموم والغموم، ويدخل أيها الأحبة في جهد البلاء المصائب والفتن التي لا طاقة للعبد بها ولا قدرة له على تحملها. وكذلك يدخل في جهد البلاء الديون التي لا يستطيع الإنسان سدادها، ويدخل كذلك في جهد البلاء الأمراض والأوجاع التي لا يستطيع الإنسان علاجها، وكذلك لا يستطيع الإنسان تحمل هذا المرض. وثاني الأمور التي استعاذ منها النبي صلى الله عليه وسلم الاستعاذة بالله من درك الشقاء. قال صلى الله عليه وسلم: استعذوا بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء. ومعنى هذا الدعاء أي نعوذ بك يا الله من أن يدركنا الشقاء. والشقاء كما تعلمون أيها الأحبة ضد السعادة، والسعادة سببها العمل الصالح، بينما الشقاء سببه العمل السيء. فالاستعاذة بالله من درك الشقاء تعني الاستعاذة بالله من الأعمال السيئة. وثالث الأمور التي استعاذ منها النبي صلى الله عليه وسلم الاستعاذة بالله من سوء القضاء. وسوء القضاء هو ما يصيب المؤمن مما يسوءه ويحزنه ويكرهه ولا يحبه، ويشمل ذلك ما يصيب المؤمن في نفسه وماله وأهله وولده وخاتمته. والمؤمن أيها الأحبة إذا أصابته شيء من تلك الأقدار فإنه يجب عليه الصبر والاحتساب وعدم الجزع والاعتراض لينال الجزاء العظيم الذي قال الله سبحانه وتعالى فيه: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ورابع الأمور أيها الأحبة التي استعاذ منها النبي صلى الله عليه وسلم الاستعاذة بالله من شماتة الأعداء. وشماتة الأعداء هي فرح الأعداء بما يصيب المسلمين من مصائب وأحزان. فمعنى الدعاء أي نعوذ بك يا الله من مصيبة في ديننا أو دنيانا يفرح بها أعداؤنا. فالأعداء أيها الأحبة يفرحون بما ينزل على المسلمين من مصائب وأكدار وأحزان وأمراض وأوجاع وقتل وما إلى ذلك. ودليل ذلك قوله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. فشماتة الأعداء أيها الأحبة تحزن القلب وتؤذي المشاعر، لذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن نستعيذ بالله من شماتة الأعداء. أيها الأحبة، في ختام هذه الكلمة اعلم يا رعاك الله أن من أعظم الأسباب
الجالبة لجهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء هي الذنوب والمعاصي. يقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أصابك من سيئة فمن نفسك. قال المفسرون في بيان معنى هذه الآية: أي بذنبك. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فمن أراد العافية من الشر والسوء فعليه بالبعد عن الذنوب والمعاصي وكل ما يغضب الله سبحانه وتعالى، وعليه بكثرة التوبة والاستغفار والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. فبالتوبة والاستغفار يكشف الله البلاء والمصائب، فإنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. نسأل الله عز وجل أن يتوب علينا وعليكم أجمعين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يعيدني وإياكم من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.